اخو زمان. EVP primed. Stand clear. Needles in Down to 10 seconds. 5 seconds to insertion. Ready to go. Giving them a shot. Op 4 has located the biohazard container. Device placed. Barbed wire set. You can stop worrying about grenades now. حركة تسوي Razor قوية wire. لو يجينا هنا. Swapping mags. All set. Loading the magazine. لا بدك تفصل على اي زون. وين؟ زون. شنو؟ شوفوا. لا انا ما انا ان شاء الله تموت، ان شاء الله تموت موتة كلاب، بس ما اساعدك. تعال تعال تعال. Reload. فضايح شكله يلعب ما شاء الله عليه. One on 4 remaining. موتة كلاب يا كلب. هذه حافة اللوفل. هذا هني بعد. فصل فصل فضايح فصل. Setting needle. Friendly, last operator standing. يمينك اللوفل. يمينك بالضبط اللوفل. الصوت هذا ينسمع بعد ولا شنو؟ ها؟ وزح نفسك زيادة لا. حاط على الجام؟ Prevent further access to the biohazard container. Friendly والله حاط ليجن هني شلون ما طق؟ شنو ايش قلت انت؟ IQ يمكن تشوفه؟ شنو ايش قلت تو؟ شوفه ال IQ؟ قبل هذا والله انك زق. زق. قلبي. لان حاط ليجن شلون ما تعور وما سمعته يخرب يعني. ليجني موجود كان. IQ ما يصيده؟ يصيده بس بس يعني ما سمعته يخرب يعني شنو قريب يعني يم الباب يعني من يدش راح يتعور. يحط كاسم الزق. خرافيك والله.